النهارده جايه لكم بخلطة رائعة وسحرية للتخلص من أعراض البرد والزكام واللي منتشر معايا الأيام دي. الخلطة دي كمان بتنفع للكبار وللأطفال. عبارة عن مشروب هشرب منه مرتين لثلاث مرات يوميا. المشروب ده عبارة عن هجيب نص كوباية حليب، أي نوع حليب بتفضلوه أو بتحبوه، اللي عندهم مشاكل من حليب الأبقار أو الحليب الطبيعي يبقى يبدلوا بحليب جوز الهند أو حليب اللوز أو حليب الشوفان. اللي ما عندوش مشاكل في حليب البقر بيستعمل عادي نص كوبايه لبن، هنحط معاها نص معلقه كركم وربع معلقه قرنفل مطحون، وعندي ربع معلقه قرفه مطحونه وربع معلقه زنجبيل بودر. المشروب ده كله على بعضه كده يعني نعمل له غلي وهنشربه، نحليه بعسل ابيض او بدون تحليه، واشربه مرتين لثلاث مرات. رائع لرفع معايا كفاءه الجهاز المناعي، لتقليل الاعراض البرد والزكام، وتقليل كمان البلغم